Audio Jungle. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. في هذا الفيديو راح نشوفوا لا بيوفيزيك تاع لونيتي كارديو ريسبيراتوار. لونيتي الاولى في البروغرام تاع دوزيام اني. راح نخدموا بالسيبور تاع الدكتور بالمصباح. نبدا بلا بيوفيزيك كاردياك. لو كور ايت مسكل كرو، معناتها عضله مجوفه، يعني فيها فراد داخل كما ليستوما كامل. en forme de con، معناتها عنده شكل تاع مخروط. qui joue le rôle d'une pompe aspirant et refoulant. معناتها aspirant معناتها تدخل، وغفولون معناتها تخرج. يدخل وش يدخل؟ القلب، يدخل الدم. غفولون يخرج الدم. Il appelle dans ses cavités le sang qui circule dans les veins. معناتها يعني في لي كافيتي تاعو يدخل السون اللي يكون يدور في لي فان، معناتها يجيب لو سون اللي يجيه من الخلايا. et le chasse dans les artères، معناتها يجيب لو سون اللي يجيه من لي فان يعاود يطبعو في لي زارتير. لي زارتير باش يعاودو يدو الخلايا من دارو جديد. Biomécanique cardiaque. Le sang est un liquide visqueux. الدم هو سائل لزج. L'énergie nécessaire pour compenser la perte de charge sous forme de chaleur est apportée par la pompe cardiaque. معناتها يعني هذيك الطاقة اللي تروح على شكل حرارة بالاحتكاك تاع الدم في العروق وفي القلب راح يعاود يجددها. L'anatomie fonctionnelle du cœur. Le cœur est un double pompe، يعني القلب هو بومبا مزدوجة. Le cœur droit assure la circulation pulmonaire، يعني le cœur droit يخدم على لي بومون، يعني راح يخدم على الدورة الرئوية، يعني دورة تاع الدم ما بين الرئة والقلب. Le cœur gauche عنده la circulation systémique، معناتها le cœur gauche راح هو اللي يخدم مع الدورة تاع le corps تاع الجسم. Chaque corps de pompe comporte deux cavités، معناتها كل نصف من القلب، يعني cœur droit cœur gauche كل واحد فيهم عنده deux cavités، oreillette و ventricule. oreillette الأذين الفوقانية، ventricule البطين التحتاني. Les ventricules fournissent l'énergie nécessaire à la circulation du sang. معناتها les ventricules هما اللي يفورنيو الطاقة اللازمة باش يدور الدم. Cœur droit et cœur gauche apparaissent comme des entités fonctionnelles distinctes. Le régime et la pression qui diffèrent. معناتها le cœur gauche et le cœur droit ما عندهمش la même distance يطبعوا الدم وما عندهمش la même pression. Le cœur droit راح يطبع الدم لي بومون قراب ليه. بارابور الكور غوش راح يطبع الدم لو كور بعيد عليه، يعني راح يطبعوا كامل لي بارتي تاع لو كور. سما لو كور غوش راح يسحق بريسيون اكبر من البريسيون اللي يسحقها لو كور دروا، على جال لا ديسونس اللي كل واحد فيهم راح يوصل لها الدم. لو فونكسيونمون اي بار كونتر لي كونتراكسيون دي زورييت غوش اي دروا سينكرون. واش معناتها لي كونتراكسيون تاع لي كافيتي سون سينكرون. معناتها باغ اكزومبل لوريي دوا لوريي غوش راح يكونتراكتيو ولا ينقبضوا في نفس اللحظه الزمنيه. سينكرون معناتها متزامنين. كيف بالنسبه لي فونتريكول. Compte tenu de la disposition en série du système circulatoire, ils doivent assurer un même débit. معناتها لو كور غوش ولو كور دوا لازم كل واحد فيهم كيف يمدوا نفس الكميه تاع الدم. ماشي مثلا الفونتريكول يمد كونتيتي دوبل على يعني باغ اكزومبل كور غوش ماشي معناتها لازم يمد كونتيتي دوبل على اللي يمدها كور دروا، لازم يمدوا لا ميم كونتيتي باش يعني صرات كشغل توسيع متساوي للدم في جميع مناطق الجسم. Les valves sont des structures membraneuses dont le fonctionnement est purement passif. Les valves هما كشغل الصمامات يخدموا خدمة تاع العين تاع الماء. هذو لي فالف كي ينفتحوا الليكيد يفوت وكي ينغلقوا الليكيد يحبس. قالك elles n'obéissent qu'une différence de pression existant entre leurs deux faces. يعني الفونكسيونمون تاع لي فالف مبني على لا بريسيون. كي تنخفض لا بريسيون لي فالف ينغلقوا، كي تزيد لا بريسيون لي فالف ينفتحوا. كي تزيد لا بريسيون معناتها ليكيد راهو كونتيتي بزياده، سما لي فالف ينفتحوا باش ليكيد يفوت واللي هو الدم. Elle impose un seul sens de circulation sanguine. معناتها لي فالف عندهم اتجاه واحد تاع الدوران تاع الدم. كيفاش يمشي الدم داخل القلب؟ من لوغيي الفونتريكول، من الفونتريكول لاغتير اللي تجي لاصق في الفونتريكول. صح، عندنا كما راكم تشوفوا هنا بالديسان من لوغيي دروا الفونتريكول دروا عندنا اون فالف اسمها فالف تريسوسبيد. هذه تريسوسبيد الفالف تريسوسبيد عندها اتجاه واحد تاع الدم من الاودي للفيدي، ما كاينش كيفاش العكس. صح، علاش تنفتح الفونتريكول تريسوسبيد؟ باش الدم يهبط من الاوريي دروا للفونتريكول دروا. وعلاش تنغلق؟ باش الدم اللي يكون في الفونتريكول دروا ما يعاودش يطلع، ما يعاودش يولي للاوريي دروا.
وكيف كيف بالنسبه لي زوتر فونتريكول، عندنا فونتريكول ميترال جايه ما بين لوري غوش وفونتريكول غوش، وعندنا لي فالف سيغمويد هما اللي يربطوا لي فونتريكول مع لي زارتير. باغ اكزومبل عندنا ما بين فونتريكول دروا والارتير بولمونير عندنا الفالف سيغمويد بولمونير، تسمى الفالف سيغمويد تتسمى على حسب الارتير اللي جاي موراها. وعندنا مثلا ما بين فونتريكول غوش والاورت فالف سيغمويد اورتيك، صح. اللي يشفاو عليها دائما الدم يخرج من اللوغيي للفونتريكول مع يكمل الفونتريكول لارتير، جامي يمشي بالعكس. هذا هو المونوسونس اللي يمشي فيه الدم. En pathologie, l'hémodynamique peut être perturbée pour plusieurs raisons. l'hémodynamique اللي هي الحركة تاع الدم، الحركية الدموية، قدرت تكون مضطربة لعدة أسباب. عندنا مثلا مالادي دي ميسكل، معناتها الميسكل الكاردياك ما يقابلش مليح، كي ما يقابلش مليح معناتها ما راحش يطبع الكمية الضرورية تاع الدم. وعندنا لي مالادي فالفولير، لي مالادي فالفولير معناتها الأمراض المتعلقة بهذوك لي فالف، هذوك الصمامات، كابابل مي يفتحوش مليح، كابابل مي ينغلقوش مليح. اذا ما ينفتحوش مليح معناتها الدم ما يفوتش بالكميه المطلوبه، واذا ما ينغلقوش مليح معناتها كابابل الدم اللي يكون في الفونتريكول يعاود يولي، ولا اللي يكون في الارتير يعاود يولي الفونتريكول، صح. وعندنا لي تروبل دو ريتم، ريتم معناتها هذاك النسق ولا هذاك الايقاع اللي يمشي عليه القلب. تروبل دو ريتم معناتها هذاك الايقاع يتبدل، باغ اكزومبل الخباط ينقص ولا يعني يصرى اضطراب في هذاك الايقاع. لو ترافاي كاردياك، diagramme pression volume du ventricule. Le travail mécanique du cœur peut être évalué à partir du diagramme pression-volume du ventricule. يعني هذا المنحنى الدياغرام هذا راح يمثل العلاقة ما بين la pression والvolume. Le cycle cardiaque peut être divisé en 4 phases. راح نشوفوا الفاز الأولى AB, phase de remplissage. Le ventricule double de volume à pression sensiblement constant voisine à zéro. عندنا هاي الأبي كما راكم تشوفوا، هذه هي مرحلة أبي. فاز دو رومبليساج معناتها هنا لو كور واش يدير ولا الفونتريكول واش يدير، راح يزيد في الفوليوم تاعو، هاو يزيد الفوليوم في ذا المحور تاع الفوليوم، بصح في بريسيون ثابتة. بريسيون ثابتة قالك فوازين ا زيرو، يعني الضغط صغير قريب للزيرو، والفونتريكول يبدا يدوبلي في الحجم تاعو. نشوفوا لا فاز بي سي، فاز دو كونتراكسيون كاردياك ايزوفوليميك. واش معناتها ايزوفوليميك؟ ايزو معناتها ثابت، ايزوفوليميك معناتها في حجم ثابت، معناتها الفونتريكول راح ينقبض وراح تزيد لا بريسيون تاعو في حجم ثابت بلا ما يعدل في الحجم تاعو. عندنا من بعد المرحله سي دي، فاز ديجيكسيون ولا مرحله القذف. القذف معناتها الدفع تاع الدم، صح. قالك quand la pression dans le ventricule devient égale à la pression de l'aorte, l'éjection commence. bon هنا اون جينيرال واش حاب يقول، لا بريسيون تاع الفونتريكول نهار اللي تتساوى ولا في المومون اللي تتساوى البريسيون تاع الفونتريكول مع البريسيون تاع لاختير اللي لاصق فيه، راح تصرى ليجيكسيون. معناتها غير تصرى يعني غير تصرى ايغاليتي تاع لي بريسيون، الدم راح يخرج من الفونتريكول لاختير. بعد عندنا لا ديرنيير فاز دي ا، فاز دو ريلاشمون ايزوميتريك. لو مسكل ريلاش sa tension et la pression chute brutalement. معناتها في المرحله دي ا قالك لا بريسيون شوت بروتالمون معناتها تهبط لحظيا، يعني في مومون تهبط كومبلي، صح. وما قالك بلي الفونتريكول يعاود يرجع للحجم الطبيعي تاعو، للفوليوم انيسيال الابتدائي تاعو. انوتي يعني ملاحظه، travail mécanique fourni par les ventricules est égal à la surface inclus dans le diagramme. بون هذه ماتيماتيك ما حنا نفهمناش، معناتها الانرجي اللي يفورنيها القلب هي نفس المساحه هذاك المنحنى. dans les conditions normales de repos، يعني في الحالات العادية ولا في الراحة، la puissance fournie est de 1,1 واط، 1.1 واط بالنسبة للفونتريكول غوش، و 0.2 واط يعني استطاعة تحويل الطاقة pour le ventricule droit. au total 1.3 واط. قلنا علاش الفونتريكول غوش يسحق استطاعة كبيرة على الفونتريكول دروا، على حسب الديستونس اللي راح يطبع عليها الدم. en cas d'exercice musculaire، يعني في النشاط العضلي ولا في السبور، le débit peut être multiplié par 4 fois. معناتها الديبي التدفق الدموي قادر يتملتيبليا ب4 خطرات، ولا بريسيون تتملتيبليا ب1.5 مرة. la puissance demandée au cœur est multipliée par 6 à 8 watts environ، يعني استطاعة تحويل الطاقة تاع اللي لازمة على القلب تلحق حتى 6 ما بين 6 8 واط. les bruits du cœur ولا الأصوات تاع القلب.
Le fonctionnement du cœur met en mouvement عندنا le myocarde dont les fibres se tendent et se relâchent. معناتها يعني المصدر تاع الأصوات اللي يديرها القلب من يجوا لي كونتراكسيون لي ريلاشمون تاع الميوكارد ولا الخلايا ولا الألياف العضلية القلبية. عندنا لي فالف كي يفتحوا كي ينغلقوا، وعندنا لي كورداج ثاني كي يطونداو يديطونداو معناتها كي يتكسلوا يترخاو ولا ينقبضوا. لو سون كي progresse d'une cavité à l'autre، معناتها الدم كي يعقب من كافيتي لكافيتي راح يشكل صوت ثاني. Ces structures au mouvement rapide et brusque générées des ébranlements mécaniques à l'origine des bruits du cœur. معناتها هادو لي structures كي يخدموا ولا كي يفوت الدم فيهم راح يجينيرو هذوك الموجات الصوتية ولا هذوك الأصوات. Le rythme peut se faire soit par auscultation soit par phonocardiographie. Auscultation معناتها نسمعوا الأصوات القلبية بالستيتوسكوب. فونوكارديوغرافي معناتها راح نديرو منحنى نرسمو فيه الموجات الصوتية اللي يديرها القلب. نبداو بالاوسكولتاسيون ولا يعني الفحص بالستيتوسكوب. l'analyse par l'oreille بالودن والستيتوسكوب هذيك السماعة présente des limites. Limite et intensité, certaines vibrations ne sont pas étendues. معناتها كاين واحد لي فيبراسيون ما نقدروش نسمعوهم بالاوسكولتاسيون. L'auscultation du sujet maigre est plus facile que celle du sujet obèse. معناتها يعني الأشخاص المشيانين ولا النحيفين نسمعوا عندهم موجات صوتية يعني أسهل وأحسن من الأشخاص اللي عندهم السمنة. Limite en discrimination temporelle, difficulté d'auscultation d'un cœur qui bat vite. يعني l'auscultation ما تساعدش في الحالة تاع الشخص قلبه يخبط بزاف، ما نقدرش نسمعوا عنده الموجات الصوتية أليس. Il existe a priori pas un limite de fréquence pour ces bruits puisque leur spectre est en fréquence s'étend de 30. هنا محسوب يعني الموجات الصوتية اللي يديرهم القلب عندهم مجال محصورين فيه، يعني الفريكونس تاعهم محصور بين 30 حتى 600 هرتز. دومين اوديبل يعني الدومين يقدر يسمعه الانسان. à l'état normal l'oreille n'entend que deux bruits dans le cycle. معناتها في الحالة العادية وفي l'auscultation الأذن ولا الإنسان يقدر يسمع الصوتين. عندنا بروي 1 fermeture du valvule auriculo-ventriculaire tricuspide وميترال، يعني هذوك لي فالفول اللي جايين ما بين لي زوريكول ولي فونتريكول صح لي زوريات. بعد عندنا البي 2 ولا بروي 2 fermeture du valve sigmoïde. لي فالف سيغمويد هما اللي جايين ما بين لي فونتريكول ولي زارتير. Le trajet de vibration privilégie certains points de la paroi thoracique qui permet une écoute plus spécifique de certains générateurs. واش معناتها يعني الأصوات هذوك يخرجوا من القلب راح يخترقوا لا باروا ثوراسيك ولا لاكاج ثوراسيك ولا القفص الصدري، وكاين واحد لي بوين سبيسيفيك راح يخترقوا هذوك الأصوات راح يخترقوا فيها الصدر. سما هذوك لي بوين نسموهم لي فوايي، لازم نحطوا فيهم ستيتوسكوب باش نسمعوا بيان. عندنا فوايي ميترال. فوايي ميترال انترسيكسيون دو لا فيرتيكال ميديو كلافيكولير، معناتها المحور اللي يشمل المنتصف تاع الكلافيكول كي غوش كلافيكول غوش كي يتقاطع مع سانكيام اسباس انتركوستال. معناتها سانكيام اسباس انتركوستال جاي ما بين الكوت السانك والسيس، وعندنا المحور اللي يشمل المنتصف تاع الكلافيكول غوش. فوايي تريسيسبيد سو لابنديس زيفويد. لابنديس زيفويد هي يشتي بارتي من السترنوم. السترنوم هذيك العظمه الوسطانيه اللي يتلاقاو فيها لي كوت. زيفويد هي لابارتي التحتانيه كامل تاعها. ثم هو الفوايي تريسيسبيد. عندنا فوايي اورتيك بوردغوا معناتها الطرف الايمن تاع السترنوم au niveau du deuxième espace intercostal droit. عندنا deuxième espace intercostal معناتها ما بين الكوت 2 3 صح. فوايي بولمونير بون غوش دو سترنوم يعني الحد اليسار تاع الشمال ولا اليسار تاع السترنوم au niveau du deuxième espace intercostal gauche. كيف ما بين لي كوت 2 3 غوش مع البور غوش تاع السترنوم. La phonocardiographie. Cette technique permet d'enregistrer les bruits du cœur. معناتها هذه التقنية تسمح بتسجيل اهتزازات الصوتية تاع القلب على شكل منحنى. نابريسي لور امبليتود، وهما مادام راهم اهتزازات معناتها عندهم دور ولا المدى، هذاك المدى نسموه امبليتود. et leur fréquence التردد. On détecte tous les vibrations et notamment de bruits supplémentaires B3 et B4. في الاوسكيلتاسيون كان عندنا غير دو بروي بي 1 بي 2. في الفونوكارديوغرافي
راح يزيدوا دو بروي واحد اخرين بي 3 و بي 4. l'analyse du tracé montre que يعني تحليل هذا المنحنى عندنا B1 est généré par 5 composants HF و BF معناتها او فريكونس و BF معناتها با فريكونس لا باز فريكونس صح. عندنا البي 1 ولا بروي 1 مين جاي؟ عندنا الفريكونس ميترال. الفريكونس ميترال نتج على واش؟ نتج على ميزون تونسيون à la valvule mitrale avec tension des cordages métro et fermeture de la mitrale. يعني نهار اللي تصرى لا فيرميتور تاع الميترال لا فالف ميترال مع عندنا تريسوسبيد كيف نهار اللي تنغلق لا فالف تريسوسبيد راح تنتج موجة صوتية داخلة في البروي 1. ومن بعد عندنا الباريتال lors de la contraction isovolumique. شتو كيما قلنا بريسيون تزيد بصح لا كونتراكسيون ايزوفوليميك معناتها لا بريسيون تزيد بصح الفونتريكول يغاردي الفوليوم تاعو. يعني نهار اللي تزيد هذيك لا بريسيون في الفوليوم كي يكون فيكس هذه نسموها با فريكونس باريتال. بعد عندنا باس فريكونس ليكيديان اللي دو على لاكسيليراسيون دو سون كون سوفر لي سيغمويد معناتها نهار اللي ينفتحوا لي فالف سيغمويد والدم ياكسيليري من لي فونتريكول لي زارتير. بعد عندنا basse fréquence liquidien واحدة أخرى issue de la décélération du sang lorsque la pression ventricule baisse. واش معناتها نهار اللي الدم يدخل من لي زوريات لي فونتريكول ديسيليراسيون معناتها تناقص السرعة. نهار اللي يدخل ما يبدا ينقص في الفيتاس باش يحبس في الفونتريكول راح يمد موجة صوتية. دوك نروحو للبي 2 ا دو كومبوزون معناتها عندها زوج مشكلات صوتية. عندنا الاولى اللي دي على فيرميتور دي فالف سيغمويد معناتها مع الاول قلنا في البي 1 كي ينفتحوا لي فالف سيغمويد هنا العكس نهار ينغلقوا لي فالف سيغمويد. بعد عندنا 2 دي على ديسيليراسيون دو لا كولونس سانغين بو انتونس معناتها يعني الشدة تاعها منخفضة. نروحوا للبي 3 un composant basse fréquence dû à l'impact du sang en provenance des oreillettes sur les parois ventriculaires معناتها الدم كي يدخل لي زوريات ما يخبط في لي باروا تاع لي فونتريكول صح. قالك رغمون اوديبل معناتها نادرا جدا من يسمعوها عند السوجي جان يعني انسان سليم. بيكات provient de la contraction des oreillettes معناتها لي زوريات نهار ينقبضوا باش يطبعوا الدم من عندهم ويهبط لي فونتريكول بس انتونسيتي فريكونس معناتها عندهم الانتونسيتي الشده والتردد هابطين جامي اوديبل جامي يسمعوها. لي بروي اوديبل انورمال ولا الاصوات مسموعه الغير عاديه لي بلو سومون سي راجوتي مي بارفوا لي اون موديفيكاسيون دو بروي فيزيولوجيك. اكزومبل عندنا اون فولف ميترال دورسي عندها لا سكليروزي معناتها يعني شو صرا فيها تاكل. الفالف كيفاش تجي؟ الفالف كاين فالف ميترال تريسيسبيد تجي شو دويره فيها 3 بياس شلون تجي 3 ممبران ولا 3 بارتي كي يغلقوا هذيك لا فالفول كي ينفتحوا راح يبانوك شو 3 بياس مفتوحين. وعندنا الفالف ميترال فيها 2 بياس شغل زوج نصاص ينغلقوا وينفتحوا صح. سكليروزي معناتها هذوك لي بياس يجوك شغل منتكلين ولا يعني الطرف تاعهم تي محدد سما كي ينغلقوا ما ينغلقوش مليح. كلاك الوفيرتور معناتها هذه لا فالف ميترال كي تنفتح راح دير كلاك معناتها هذوك لي بياس يضربوا مع بعضهم. لي بروي دون سيغتان دوري جينيري بوندون دياسول معناتها القلب كيكون في حالة تاع راحة. بعد سيسول نهار اللي القلب يكون يتكونتراكتا باش يطبع الدم صح. قالك هذوك لي بروي اللي ناتجين بوندون دياستول و سيستول نسموهم لي سوفل. اكزومبل بور لو كو غوش ها مثال rétrécissement rétrécissement يعني soudure de commissure d'ouverture valvulaire devient étroite معناتها rétrécissement هو صعوبة في الانفتاح يعني الفالفول ما تنفتحش مليح ما تنفتحش كومبليتمون سما الدم ما يعقبش بكمية كافية. insuffisance معناتها الفيرميتور يعني صعوبة في الفيرميتور معناتها الفالفول ما تنغلقش مليح كي ما تنغلقش مليح كابابل الدم يعاود يولي كيلكو سوا يعاود يولي من لاختير الفونتريكول ولا قادر يولي من الفونتريكول للوغيت. بيوفيزيك دي فلويد ولا بيوفيزيك الموائع صح. ستاتيستيك دي فلويد ديفينيسيون فلويد بارفي هو المائع اللي
يعني ما كاش قوة تاع تأثر ما بين الجزيئات تاعو. مثلا الماء كي ينسكب ولا كي يدفك راح ينسكب بشكل حر، يعني ما راحش يعني المكون الجزيئات تاعو ما راحش يتاثروا بعضهم. بارابور للعسل، لا العسل مثلا كي يكون مثلا كي نفرغوه في كاس ولا راح نشوفوا باللي كاين تلاصق، شغل راح يتلاصق. علاش؟ باسكو لي موليكول تاعو راح يجذبوا بعضهم. هذه واش معناتها فلويد باغفي، معناتها هذوك القوة تاع التجاذب ما بين لي موليكول مكاش غايبين ولا نيل. ايطا غازeux الحالة الغازية. C'est un fluide dont les molécules occupent toujours tout le volume de l'enceinte qui le retient. واش معناتها؟ معناتها في الحالة الفلويد الغازي هو اللي الجزيئات تاعو راح يعمروا كامل الحجم تاع لونسينت اللي يكون فيه. باغ اكزومبل قرعة ولا باغ اكزومبل كيلكو سوا لو فوليوم اللي يكون فيه، مكون الجزيئات تاعو يعمروه كامل. صح. قالك لي غاز سون كومبريسيبل اي اكسبانسيبل. كومبريسيبل معناتها قابلين الضغط، اكسبانسيبل معناتها قابلين للتوسيع، نقدروا نوسعوهم. il obéissait à la loi PV يساوي ان ار تي ولا قانون الغاز المثالي. بي الضغط، في الحجم، الار ثابت الغازات المثالية، تي الحرارة بالكلفن، والان كمية المادة تاع الغاز. ايطا ليكيد. هنا في الحالة الفلويد كي يكون ليكيد عكس الحالة الغازية ما راحش يعمر كامل الحجم تاع الشيء اللي يكون فيه، راح يعمر غير الريسيبيون. ريسيبيون معناتها يعني الجزء التحتاني ولا القاع تاع داك الشيء اللي يكون فيه. كما مثلا نفرغوا الماء في قرعة، الماء ما راحش يعمر القرعة كامل، راح يعمرها غير من التحت. صح. ما قالك il y a une surface libre de séparation. شتو مثلا السطح تاع ليكيد اللي سيباري ليكيد على الدار. صح. هذاك هو السيرفاس دو ليبر دو سيباراسيون. بريسيون دان فلويد يعني الضغط اللي طبقه مائع. سي لا فورس سيكزيرسي فلويد سو فلويد باغ يونيتي دو سيرفاس، معناتها القوة اللي طبقها هذا المائع في وحدة المساحة. بي يساوي اف على اس. يونيتي دو بريسيون عندنا الوحدات تاع الضغط، وحدة معروفة باسكال، نيوتن على المتر مربع. وعندنا وحدات أخرى، عندنا البار، عندنا الاتموسفير، المليمتر، مليمتر دو ميركور يعني مليمتر تاع الزئبق، عندنا السنتيمتر دو. Mesure de pression artérielle. La pression artérielle correspond à la mesure de surpression par rapport à la pression atmosphérique. معناتها la pression artérielle ولا الضغط الدموي راح نقيسوه ديما بارابور الضغط الجوي. La relation de l'hydrostatique explique les variations de pression qui existent entre les différents points du corps humain. معناتها لي ريلاسيون تاع الهيدروستاتيك هما نكسبليكيو لنا علاش الضغط ما راحش يكون متساوي في جميع مناطق الجسم. يعني الضغط راه يكون في كل بلاصه كيفاش يكون. Pour un sujet couché, معناتها شخص مستلقي، la pression artérielle moyenne est la même dans tout point et vaut à peu près 13 pascal. معناتها شخص مستلقي الضغط الدموي تاعو راح يكون متساوي في جميع مناطق الجسم تاعو ولا في جميع الأوعية الدموية تاعو، راح يكون بالتقريب 13 كيلو باسكال. Cette pression correspond à la surpression développée par le ventricule gauche par rapport à la pression atmosphérique. كيف معناتها لا بريسيون هذه علاش طاحت 13 كيلو باسكال؟ باسكو متعلقه بالضغط الجوي واللي هو 13 كيلو باسكال. Pour un sujet en position verticale, معناتها شخص واقف، la pression au niveau du cœur reste toujours égale à 13 كيلو باسكال. معناتها الضغط في القلب يبقى كيف 13 كيلو باسكال، وينقص في الراس يلحق حتى 9 كيلو باسكال، وراح يزيد في الجزء السفلي يعني في الأقدام راح يلحق حتى 27 كيلو باسكال. Ainsi, pour que les mesures soient reproductibles et comparables d'un sujet à l'autre, il faut que la pression artérielle soit prise chez un sujet couché. معناتها باش الحسابات يطيحونا صحاح وإكزاكت من الأحسن نديرهم على شخص مستلقي يكون في حالة استلقاء. ديناميك دي فلويد حركية الموائع. Fluide parfait ou non visqueux. Visqueux معناتها لزج. Si on considère un tuyau de section S معناتها المساحة تاع القاعدة، تيو أسطوانة، هذيك القاعدة الدائرة تاعو المساحة تاعها نسموها section S dans lequel s'écoule un liquide parfait. معناتها في هذا الأنبوب راح يدور مائع ممتاز، ما عندوش هذوك القوى تاع التجاذب ما بين الجزيئات تاعو. Ce liquide ne présente aucune force de frottement sur les parois du tuyau.
متى عندنا هذاك الانبوب هذاك كيدور فيه هذا الليكيد ولا هذاك الليكيد بارفي، يعني ما راحش يصراو احتكاكات ما بين الليكيد والجدران تاع التويو، باسكو علاش ديجا قلنا بلي ما كاش قوة تجاذب ما بين الجزيئات. ما عندنا la vitesse d'écoulement V sera donc identique en tout point de la section S. معناتها يعني السرعة تاع المرور تاع هذاك الليكيد في التويو راح تكون متساوية في جميع المواضع تاع التيو، ماشي مثلا في الوسط تكون زايدة وفي عند الأنابيب تكون ناقصة، راح تكون متساوية. Conservation du débit ولا انحفاظ التدفق. Dans un tube de section S variable, un fluide parfait va sa vitesse V varier en telle sorte que S fois V il est égal à constant. واش معناتها يعني سي في الفي يساوي كونستون، معناتها عندهم علاقة عكسية بيناتهم. إذا زادت لا سيكسيون راح تنقص الفي والعكس. واش معناتها إذا زادت المساحة العرضية تاع لو تيوب الفيتاس راح تنقص، وإذا نقصت هذيك المساحة ولا هذاك المقطع العرضي تاع التيوب لا سيكسيون الفيتاس راح تزيد، يعني كاين علاقة عكسية بيناتهم. Équation de Bernoulli. Cette équation traduit que l'énergie totale par unité du volume se conserve. يعني الوحدة يعني الطاقة محولة في وحدة الحجم راح تكون محفوظة. Lorsque la section d'un tuyau diminue en constant une augmentation de la vitesse d'écoulement et diminution de la pression. معناتها كي تزيد la section تاع لو tuyau ديميني تنقص، نهار اللي تنقص لا سيكسيون تاع لو تويو راح تزيد معها لا فيتاس ديكولمون او ميم طون راح تنقص معها لا بريسيون. صح. فلويد ريال او فيسكو يعني مائع حقيقي ولا لزج، باغ اكزومبل كيما مدينا مثال كيما العسل وكيما الدم. ليكواسيون دو برنولي ني با فيريفي، معناتها ليكواسيون تاع برنولي ماهيش صالحه في هذه الحاله. Le frottement interne transforme une partie de l'énergie du fluide en chaleur. واش معناتها هذاك الفلويد يعني نهار نروحو نشوفو يعني في عند لي باروا تاع لو تيو، هذاك لو تيوب هذاك عند هذاك التيو راح يصراو احتكاكات ما بين الجزيئات تاع الفلويد والتيو. صح. هذوك الاحتكاكات راح ينحو جزء من الطاقه تاع هذاك الليكيد يحولوها على شكل حراره، على بها لي فيسو يكونوا سخونين في الكور. pour des vitesses d'écoulement faibles يعني لما تكون السرعه ولا السرعات تاع ليكولمون منخفضه، le liquide s'écoule par lame plus rapide au centre que périphérique. واش معناتها في المحور تاع لو تيوب الليكيد راح يمر بسرعه اكبر بارابور لي زون بيريفيريك ولا المناطق المجاوره ولا المناطق اللي عند لي باروا تاع لو تيوب. قالك سي لو ريجيم ديكولمون لامينير، معناتها هذا اللي التيب تاع التيوب تاع ديكولمون نسموه لامينير. à partir de certaines vitesses les particules tourbillonnent de manière irrégulière. tourbillonner معناتها يوليو يمشيو كيما الزوبعات، شغل يوليو يدورو على اللاكس ولا المحور تاع التيوب. de manière irrégulière c'est le régime turbulent. عندنا التيوب لامينير وعندنا التيوب turbulent. origine du souffle. À l'état physiologique normal de repos, la vitesse moyenne de l'aorte est de 25 à 30 cm. معناتها في الحالة العادية الدم يمشي في l'aorte بسرعة 25 حتى 30 سنتيمتر في الثانية. pour une vitesse critique VC une vitesse critique معناتها يعني السرعة عظمية ولا سرعة يعني تاع حالات خاصة، باغ اكزومبل زعما يصرى نزيف ولا كش عفسة هكا ولا حالة طارئة تلحق سرعة تاع مرور الدم في l'aorte حتى 48 سنتيمتر في الثانية. donc tous les écoulements sont laminaires puisque de vitesse inférieure à VC. واش معناتها كامل لي زيكولمون تاع لما تكون السرعة أقل من الفي سي لي زيكولمون راح يكونوا لامينير. لامينير معناتها في اللاكس راح الدم يمشي بسرعة أكبر من يعني عند لي باروا. il n'y a donc pas de souffle audible، معناتها ما راحش نسمعوا حتى صوت في المرور تاع الدم داخل الوعاء. il peut y avoir apparition d'un souffle. صح. وقتها نقدر نسمعوا ان سوفل ولا موجة صوتية soit par augmentation de la vitesse d'écoulement qui devient supérieure à VC. واش معناتها نهار السرعة تاع مرور الدم تولي كبيرة على الفي سي لو ريجيم ديكولمون راح يولي توربولون. واش معناتها توربولون؟ معناتها الدم ما راحش يمر بشكل مستقيم، راح يولي يدور داخل الوعاء، يعني يافونسي ويدور على اللاكس. صح. يولي يمشي كشغل زوبعة رملية.
وعندنا ثاني باغ اوغمونطاسيون دو ديبي. باغ اكزومبل زعما الدم يكون يتدفق بكميه معينه، بعد شغل لحظيا راح تزيد الكميه تاع التدفق، انا راح نسمع الصوت صح. وعندنا باغ اوغمونطاسيون دو لا فيتيس لوكال دون لو كا دون ستينوز. واش معناتها باغ اكزومبل زعما الدم يكون يمشي بسرعه معينه ولا سرعه طبيعيه، فجاه زعما الانسان يتغاشى ولا يصرى اختناق ولا فجاه راح تزيد السرعه تاع مرور الدم صح. هنا راح نسمعوا موجة صوتيه. وعندنا سوا بار ديمينيسيون دو لا فيتيس كريتيك في سي، معناتها الفيتيس كريتيك ولا ديك السرعه الطارئه في سي راح تنقص، اي اوغمونطاسيون ريلاتيف دو لا فيتيس ديكولمون، معناتها يعني راح تكون كاينه زياده نسبيه في السرعه تاع ديكولمون. Il s'agit d'un souffle anémique.